السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء، دائما في إطار متابعتنا لأطوار المباراة النهائية لدوري أبطال إفريقيا بين فريق الوداد المغربي والأهلي المصري، ومتابعتنا لردود فعل الصحفيين المصريين. نشاهد في هذا الفيديو تحليل صحفي مصري الذي كان غير راضي تماما عن أداء الفريق الأهلي، وملاحظته حول أداء بعض اللاعبين خاصة علي معلول الذي قال أنه لم يكن حاضرا اليوم. أترككم مع الفيديو لمشاهدة أطوار التحليل. لو حماده كان بيتكلم على سان داونز والوداد، الهدفين جم بالراس. الهدف الاول اللعيب اللي هو خد الانذار الثاني اللي هو لعيب نص الملعب يمكن يحيى، هو اللي جاب الهدف بدماغه. الهدف الثاني خطا من دفاع سان داونز الظهير الايسر جاب الهدف. ايمن اللي هو الباك رايت العملودي هو اللي جاب الهدف بدماغه وكان لسه نازل بديل. وكان الهدف الثاني جابه اللاعب بتاع سان داونز في نفسه. لكن انا لازم دايما دي كوره، لازم زي ما بلعب جوه الملعب. الضغوط النهارده كان على النادي الاهلي، لازم النادي الاهلي النهارده احنا كبرنا الوداد جامد جدا، وكان النادي الاهلي من البدايه هو عايز يجيب الاهداف بسرعه. المعدل اللي ادى بيه النادي الاهلي هيزيد عن 70% من المعدل البدني. بقى في اداء النادي الاهلي في الشوط الثاني، وخصوصا في التوقيت اللي جه فيه الهدف، المعدل البدني بتاع النادي الاهلي، ما احنا هنقول ايه السبب. المعدل البدني بتاع النادي الاهلي هبط، وده اثر على اداء النادي الاهلي بشكل كبير. يعني معلش، النادي الاهلي ما يعرفش، لعيبه الاهلي ما يعرفوش يلعبوا 90 دقيقه بمعدل بدني كويس، ولا كان لازم يحصل تغييرات في من بدري في نص الملعب وفي الدفاع؟ يعني كان ينزل السوليه مثلا في الدفاع، ولازم يغير والدفاع. في الدفاع. وخصوصا انا مع يعني مع احترامي، علي معلول النهارده ما كانش ليه دور. ان هم بيلعبوا حاطين واحد زي جناح ايمن موجود مع علي معلول. حتى لو شفنا الهدف هنلاقي واحد واقف على الخط، علي معلول واقف جنبه. هم موظفين واحد في المباراه ان يعطل علي معلول. عارفين علي معلول بيأدي بشكل كويس، عنده خبرات، الكرات بتاعته فيها احساس جامد جدا في نقل الكوره او كروس باص بيعمله بشكل كويس جدا. ولكن النادي الاهلي النهارده انا كنت نفسي ان هو يغير في نص الملعب. يعني انا كان وجهه نظري ان تنزلي حد تقيل في نص الملعب، ينزل السوليه، ينزل في الدفاع متولي مثلا. حتى انا هلعب مثلا باثنين مساكين. ممكن انا عشان احافظ على الهدفين العب باثنين ثابتين ما بيتحركوش. انا شفت عبد المنعم في الهدف ده، لو شفت عبد المنعم الراجل قطع عليه، راح عبد المنعم شايل رجله، بقى الراجل حاله انفراد بس على الطرف حطها لبره. عبد المنعم خارج المشهد خالص. ودي يعني برضك خطا دفاعي مع الاهداف بتيجي من اخطاء دفاعيه. طول ما انا مش ملتزم او انا ما اروحش، التمركز بتاعي ما كانش بشكل جيد، جه منه الهدف. لكن انا شايف، انا بكلم طبعا كابتن حماده مدرب وانا بكلم مدرب. دايما لما تروح المباراه، شوف احنا كنا هنا في ضغوط في مصر جامده جدا عن ان لازم الاهلي يكسب 2 3، وكل الناس كان عندها بس 1-0 كان احسن من كويس طبعا كويس. بس احنا خبرات النادي الاهلي ولاعيبه النادي الاهلي، ما هنا هتبان قيمه النادي الاهلي في مباراه العوده. النادي الاهلي عنده لعيبه عندها خبرات، عندهم مروا بظروف زي دي كتير جدا. ده بيلعب نهائي، هم هيكونوا الضغوط عليهم. الجماهير زي ما النهارده كانت عامله الجماهير بتاعتنا، يعني طبعا تحيه للجماهير. الجماهير بتاعتنا كانت يعني داعمه. هناك هو هيروح لجماهير بقى شرسه جدا. بس هم هيعملوا ضغط عليهم على فرقتهم اكتر من النادي الاهلي. النادي الاهلي انا بتكلم ككوره، النجيله دي ما بتعرفش غير اللعيب. النجيله لعيب الكوره ده دماغه مش مع الجماهير دي خالص. ودي لعيبه النادي الاهلي، دي هتبقى ميزه لعيبه النادي الاهلي. مروا بالظروف دي كتير جدا. انا شايف النادي الاهلي هيعدل نفسه في الفتره الجايه، هيعمل كثافه عدديه. كان انا شايف ان النادي الاهلي في الشوط الثاني كان، او قبل ما يجيب الهدف الثاني، كان النادي الاهلي لازم يلعب 4-4-2. ليه؟ ان النادي الاهلي في كهربا لوحده مش قادر. يانج عامل مجهود كبير جدا، حمدي فتحي عامل مجهود كبير جدا، مروان عطيه عاملين مجهود كبير جدا. ده اللي اثر على اداء النادي الاهلي. لو شفنا منشأ الكوره اللي اتشالت من مروان راحت لعيب في نص الملعب، بدا يحطها ناحيه اليمين. التمركز بتاع معلول ما كانش بشكل كويس. عبد المنعم راح للكوره بدري فبقى خارج المشهد. الكوره اتحطت بالعرض، ما كانش في حد في نص الملعب او في امام ال 18 او امام المرمى غير اللي كان موجود.